السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة. كما تشوفوا شفتوا في العنوان كيفاش غادي نوجد الكرتونه تاع رمضان. هاد المرة الكرتونه تاع رمضان ما درتهاش، وجدتها بطريقة واحدة اخرى وغير المعتاد كما مداري نوجدوها. هنايا كما تشوفوا جبت هاد الشحيحه ولا الحصاله، هي اللي لايمت فيها الصوالح اللي نسحقهم في رمضان. ما لايمتش كاع الصوالح اللي ما نقولوا كاع اللي مدارين نديروهم، كيما الزيت كيما السكر كيما هادوك كاع صوالح عندنا تاع كي نشروهم من الشهر نخلوهم على جهة، نقصوا هذيك حاجة حاجة. هاد المرة في هاد كيما تشوفوا هاد الكرتونه تاع رمضان ما درتهاش، شوا درت لايمت دراهم. كنت كل شهر زعما نقيس هذيك حاجة، هذا الحصاله تاع شهرين ونص هكا، كنت كي نحكم هذيك 100 ولا 200 ولا نرميها في هاد الحصاله هكا باش نشري بها الصوالح تاع رمضان اللي خاصيني. كي تشوفوا اليوم حليتها معاكم وشوفوا شحال راني ملايمه. هاد اللي الدراهم اللي ملايمتهم ما غاديش نشري بهم زيت ولا قهوة ولا، غادي نشري بهم غير صوالح اللي سقايط كيما يقولوا اللي يسحقوهم في رمضان، كيما فرماج كيما thon كيما صوالح تاع ال macédoine، الصوالح اللي نسحقوهم كيما الديول، الصوالح اللي نسحقوهم كيما نقولوا في السلاطه في الديول، فرماج، هاد الصوالح اللي نسحقوهم. هنا كيما شفتوها حليتها وغادي نشاركها معكم وتشوفوا شحال راني ملايمه. تقريبا لايمت 550. هذا ما كان قلت لكم هذه غير شهرين ونص، شي زعما عام ولا. انا كي مداري ندير هذيك شهرين مداري ندير الكرتونه تاع رمضان ندير كيما هاك. هاد المرة ما درتش الكرتونه، لايمت دراهم هكا نشري سقايط كيما قلت لكم، الصوالح اللي نسحقوهم في السلاطه في الديول في الحشوات في المملحات ولا. هذا مكان هادو اللي غادي نشريهم ان شاء الله باش نفوتوا بهم غير اليامات الاولى تاع رمضان، ماشي باش نقولوا كاع رمضان، ايام نص رمضان هكا ولا فوتوهم بيه. هادو هما كيما شفتوا الكرتونه تاع رمضان كيفاش لايمتها، كيفاش وجدت لها هاد العام. درتها بهاد الطريقة هكا ما نشغلش راسي ونقعد نلايم ونقعد، درتها ان شاء الله تكونوا استفدتم من هذا الفيديو، ومع السلامة. ما تنسوش بالاشتراك في القناة.